بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. كما راكم تشوفوا، اليوم جبت لكم وصفه نتاع هذا الوقت، تاع هذا البرد، اللي هي اللوبيا الحمراء هذه كما راكم تشوفوا هنا. راح نديرها بطريقتي كما راكم تشوفوا، كما قلت لكم بطريقتي سهلة وتجي بزاف بزاف بنينه وبدون لحوم. نبداو على بركة الله. هنا المقادير سهله، ما نقلي ما ندير فيها بصل ما والو، وجربوها بهذه الطريقة وردوا لي في التعليقات وقولوا لي كيف جاتكم. هنا عندنا اللوبيا، كمية نتوما تحكموا فيها على حسب العائله. عندنا الزيت، التوابل، طوماطيش والجزر اللي هي زروطيه. نبداو على بركة الله. هنا مانيش باغية ندير تاع المونتاج ولا اخر، راني ندير direct. هنا شندير؟ ندير اللوبيا تاعي سكر. بسم الله، نبداو هكا. ندير الزيت زوج مغارف ولا ثلاثة، ندير الطوماطيش المصبرة، الزروطية. هنا كيما شفتوا درت اللوبيا، زروديه، الطوماطيش والزيت. هنا ندير الكركم، الفلفل الكحل، الزنجبيل. هنا تقدري تنقصي التوابل وتزيدي كيما تبغي. هنا عندي راس الحانوت، عندي الثوم بودر، لا عندك الاخر ثوم normal ديريه، وعندي bien sûr الكمون اللي لازم يكون في الحبوب الجافه، بقوليات. هذه هي. ومن بعد ندير الماء من العين. بسم الله، القيس اللي طيب لي فيه اللوبيا. هذه هي طريقتي وتجي بزاف بزاف بنينه. ما نديرولهاش بصل، ما نقلوهاش، كما قلت لك نشعل عليها ونبلع عليها الكوكوطه ونخليها حتى تطيب. من بعد نرجعوا ان شاء الله مع بعض. كما راكم تشوفوا اللوبيا تاعنا راهي وجدت، جات ما شاء الله. هنا راني دايرة اللوبيا الحمراء، كون ديروا البيضة تجي ابن، وما تقلوها ما ديروا لها البصله ما والو، ديروا بارد في بارد وتجي بنينه ما شاء الله. هنا شوفوا جات ثقيلة وعاقده. شهيتكم في الجنة. ما تنسوش في الاخير دعموني بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. تهلاو في رواحكم، مع السلامة.